السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. What's up، اليوم حلقة جديدة ومميزة. طبعا من البداية اسف على الانقطاع، بس صارت لي شوية مشاكل وانا رجعت، بس راح نعوف الانتقاد، بعد ما ننتقد ناس لظروف خاصة. اليوم حلقة حلوة، راح اعلمكم شلون تسوون بيها فلوس. اذا انت محدق وما عندك ولا فلس تابعني، اذا انت تلقط الاف منا ومنا هم تابعني. راح اشوفكم طريقة تخليكم تربحون الملايين. تعالوا خلينا نشوف. طبعا اللي تحتاجه هو قلم و كم ورقة على حسب الاوراق اللي انت تريد تصنع بيها فلوس. مثلا هسه على سبيل المثال اني اريد مثلا، انت شو تريد؟ انا اريد هاي الورقة، اريد 5000 دينار، محتاج 5000 دينار. نكتب مثلا هنا نكتب 5000، تكتب 5000، وشرط تكتب هنا شنو؟ ايش تكتب؟ عراق. تكتب 5000، تكتب جوا عراق على مود تتحول لك بصيغة العراق، على مود تصير لك 5000 دينار عراقي. وهاي الثانية هم تسويها احنا انا هم اريد 5000، فراح اسويها 5000، 5000 دينار، هم اكتب عراق. الثالثة هاي راح اسويها، عجبني يصير عندي 10,000، فنكتب 10,000 هم ايضا. المهم هسه احنا عندنا هاي الاشياء، نجيب هسه كتبنا 5، 5 ب10، يعني شريد اني هسه 20,000. نجيب ماعون، خلي 10 وال5 وال5. طبعا جيب جبن مثلا تاخذ شوية تذبيها، وتجيب جلي ذبيها، ومايونيز شوية، يعني على حسب الطلب، على حسب الطلب يعني. بعدين قطرة مال خشم، ايش كم قطرة؟ قطرتين 3، خبقها. وهسه شو تسوي انت؟ تفرك فركت هسه هيجي فركت. بعد ما خلطناهن مثل ما تشوفون نجمعهن بهاي الطريقة ونخليهن بالثلاجة لمدة ساعة ونص. نخليها بالثلاجة لمدة ساعة ونص ونجيكم نشوف شلون صارت. مثل ما تشوفون فلوس صارت بمكانها. 5 الأولى، 5 الثانية، 10. طبعا 10 أنا انصدمت من شفتها، 10 من هاي الجديدة، و 10,000 دينار. حاول نقربها لكم. ياو. طبعا لا تنسون الاشتراك بالقناة، واذا عجبكم الفيديو سووا لايك، ولا تنسون لازم تجربون هاي التجربة، لان التجربة يعني انصحكم بيها ناجحة 100%. جربوا هاي الطريقة وان شاء الله راح تطلع لكم فلوس مثلي. هاي الطريقة ما حد يعرفها، حصريا من يوميات واحد عراقي، وما شاء الله. OMG، شنو هاي والله؟ هاي طبعا الملوية. بعد شنو هاي؟ النخل، هذا نخل. هذا اقرب لكم، هاي طبعا ساحة التحرير، اذا اقرب لكم ايش بيها. هاي النخلة بس ما اعرف ايش بيها، يعني مكتوب بيها ما ادري. هذا الخط خل احاول اقربه لكم. ورقة نقدية صادرة بموجب القانون. هذا طبعا توقيعه، هذا المحافظ، هذا اني، هذا رقم تليفوننا الارضي قبل. شوفوا مثل ما كتبتها، والعراق موجودة و10,000. انا كاتب Egypt كان طلعت Egypt. هاي شنو؟ والله ما ادري. المهم طلع الخمسة خمسات، بس يعني ليش مطلعي لي خمسة؟ ليش طلعت لي خمسة قديمة؟ ليش يعني؟ ليش؟ انا معطيكم اوراق كل شيء ما فيها. يلا شباب، bye bye.